ريم، قولي الصدق بشرفك، انت شبعتي عن جد ولا ما عجبك الاكل؟ لاني شايفه مثل ما هو شايف. ليه؟ وجبتك هي الاساسية ما اكلتي منها. قسما بالله العظيم شبعت، والاكل كلش طيب، وهاي الدليل راح اخذه وياي، مستحيل اترك هذا الاكل الطيب. والله؟ بس سبحان الله مراد، صار لي فترة، صار لي اكثر من شهرين دا اخذ الفيلجريت ودا اكل كمية اكل محدودة شوية، بسبب انه لانه دا تسد شهيتي، بعد ما اكل شوية تنسد شهيتي. فاحس معدتي تعودت. هسه مثلا اليوم free، ما ماخذه فيلجريت ولا اي شيء، اليوم عندي free، بس احس معدتي خلص تقلصت، صارت صغيرة، على تعودت على كمية اكل هيك شوية وخلص اشبع، سبحان الله. فلذلك والله يعني اللي يقولون عملية، يعني بدين عملية التكميم هذا يعني ما غلط، ما تكذب. ما تتركي له شيء. ها؟ سبحان الله، هاي ميزة من ميزات الفيلجريت. اي والله. حتى انا عم بشبع كثير بسرعة. بس متى ما تشاركني هون باكر هم.